مهرجان جديد بينضاف إلى لائحة المهرجانات يلي بيشهدها لبنان هالصيفية، وهالمرة انتقلت حمى الموسيقى إلى المتن في بيت مسك. ثلاث حفلات مميزة بتنقلنا إلى السفر لحضارات مختلفة مع الموسيقى، مع ثلاث فنانين: يوري بونيفنتورا، جون مارتن، وغوران بريغوفيتش. اصلا الفيلوزوفي تبع بيت مسك انه يكون في كلتشير وار كل الوقت، هيدي مزبوط اول مره، بس احنا ما رح نوقف هون، كل سنه رح يكون في كلتشير، وهلا بلشنا الانوجرال يير، وان شاء الله السنه الجايه يكون ثاني سنه. الاجواء بتجنن، كثير حلوه، اول مره بنحس حالنا قاعدين مبسوطين، رواق، ميوزيك حلوه، وبيت مسك الاحلى. لازم ضلنا هيك عيد، مش على طول غير اشياء. هيدا جونا، هيدا نحن، هيدا لبناني اللي ما بيموت. This is the real spirit of Lebanon. Whatever else you see is just the surface. If you dig deep, you'll find the real treasures of Lebanon. Ya no está más a mi lado, corazón. El alma solo tengo soledad, y si ya no vuelvo a verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. هيدا شي كتير حلو وشي مشتاقين له من زمان، ويا ريت نضلنا دايما نجتمع ونحس حالنا ضيعة صغيرة وحلوة. بدنا كلنا نرقص هلا ونفكر بالبرازيل اللي طاروا. بلد بيستحق الحياة وبيحب الحياة وما رح بيموت شو ما عملوا. مع سيد الصلصة الكولومبية كان الافتتاح مع الفنان الكولومبي يوري بونيفنتورا يلي يعتبر واحد من ألمع المواهب بأمريكا اللاتينية. قدر يوري بالحفل انه يلهب عشاق موسيقى الصلصة والسامبا من خلال ريبرتوار مميز بين أغاني القديمة والجديدة. مون نوفيل ألبوم كيسابيل إستوريا دي أون أمور، إستوار دان أمور. On est très heureux parce que c'est la première fois qu'on joue le répertoire du disque parce que c'est le nouveau disque et ça coïncide ici à Beyrouth. يوري أول شيء بحياته ما جاء لبنان وفنان كتير كبير وكان لازم نعطيها الأهمية إنه يفتتح Summer Mist Festival. يوري أنا سمعت عنه إنه بيولع كتير وهلا اليوم رح نتعرف عليه أكثر. ما كيتو با بس ne me quitte pas. Tu es la gata man hek yani. Nada, the man is a great artist. Me gusta la baila española. احذر. يعني كثير بحب الرقص الاسبانيول. بجرب هلا لنشوف. هلا صورنا نحن عم نرقص. 5 6 7 go. 1 2 3 5 6 7. Cucaracha. 1 2 3 5 6 7. 1 2 3 5 6 7. أنا بدي غني سالسا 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 سيتا. هيدا الماكسيموم. بقدر أرقص، بقدر أرقص أنا. سالسا سالسا لا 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 لا. ثلاث ليالي وثلاث فنانين وضعوا بيت مسك منذ السنة الأولى بخانة المهرجانات العالمية. الحفل الثاني كان مع الفنان الإنجليزي جون مارتن يلي احتل المرتبة الأولى بالهيت باراد لفترة طويلة، وختام المهرجان اليوم السبت مع غوران بريغوفيتش عبقري الموسيقى التقليدية البلقانية. أنا بيت مسك كتير بحبه، شلنا يصير مثل معلبك وبيت الدين بجنة فريمان، محترم كتير وبيا أورجانيزي وبيحترموا العالم، بطلعوهم بيستقبلوا، شو بدنا أكتر من هيك؟ كله حلو، لبنان حلو، بيروت حلو، وتشيز بتجنن الأجواء، كتير حلوة روعة. هيدا لبنان وهيدا اللي بدنا اياه وهيك لازم يكون. I love salsa music. كنت عايش انا بامريكا وكنت دايما اروح على ميامي. Very nice. لا بس بحب الميوزك سالسا وهيك، سو جيت بيروت ليبان توت انتيه
tu es très belle, tu es une nation très belle et tes gens sont très très beaux. Merci de me permettre comme être humain d'être ici sur ta terre et avec vous. Merci. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí es religión y en tu brazo yo encontraba el amor que me brindabas, el calor y la pasión. Thank you.